تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فإني أوصيكم بتقوى الله والمواظبة على ذكر الله على خير الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. من أطاع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أمطر شآبيب رضوانك على السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان، خصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر الصديق صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم بالغار، وعمر الفاروق قام أساس الكفر والكفار، وعثمان ذي النورين كامل الحياء والوقار، وعلي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى الإمامين الهمامين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما سيدة نساء أهل الجنة فاطمة الزهراء، وعلى عميه المكرمين بين الناس أبي عمرة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهم أجمعين. أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم أيد الإسلام وأنصاره وأذل الشرك وأشراره. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.